هاك الخلاص ديالك هاد الشهر يا كاروتينو، راه خدمتي مزيان. شكرا يا الشريف، الله يحفظك ويحفظ ليك عائلتك. اري نشوف شحال جاب الله هاد الشهر. واري هادو راه ثلاثة المرات كثر من الخلاص ديالي. شنو اللي صرا حوايج زوينة بهالفلوس. اري نشوف شحال جاب الله هاد الشهر. واري هادو راه ثلاثة المرات كثر من الخلاص ديالي. ولكن هاد الفلوس ماشي ديالي، والراجل معقول ما كيخونش الامانة. عرفتي يا حبيبه، زدت واحد البركة ديال الفلوس لواحد الخدام عندي باش نشوف واش ولد الناس. او واش ولد الناس؟ غير كتحلم. هادوك الجيعانين حتى واحد فيهم ما غادي يرجع لك فرنك واحد. مستحيل. شنو كدير هنا في هذا الوقت؟ سمحي لي لالا، جيت نرد واحد الفلوس تزادت ليا في الخلاص غلط. تبارك الله عليك اوليدي، هاد معقول قليل هاد الزمان. هات انا نوصلها لراجلي. يا لا حمار، كحب لي غنولي مدير. هاد الفلوس ديالي بوحدي وما غيعرف حد منين جات. البارح جا شي حد؟ لا حبيبي، حتى واحد. قلت لك راه مكاينش فيهم المعقول. كاروتينو، ضحتي عليا وسرقتي لي رزقي، حسبتك راجل وصدقتي شفار. لا والله أنا بريء. الدليل عندي، كل شافك. هذا ظلم كبير. كذاب، مرتي قالت لي حتى واحد ما جا. والله سيدي البارح وصلتها لدارك وعطيتها لمرتك. كذاب، شمن مرتي؟ كنحلف بلي راه رجعت الفلوس، صدقني ما نصدقش. انت مطرود وما غتاخد حتى ريال. يلا غبر عليا. لا سيدي من فضلك. اخرج، ما عنديش وقت مع الباكين. ارجوك عندي عائلة. قبل ما تجري عليا اسيدي، شوف هذا الفيديو. كنت خايف وقفت التليفون كيصور. ويلي، هذه مرتي ريزيتا، انا كذبت عليا وخانتني. اسمح لي يا كاروتينو، ظلمتك. شنو كتقصد؟ من اليوم انت هو المدير ديال هذا المنجم. شكرا بزاف، ما غاديش نخيب ظنك.